Les DZ هنا رانا في المدينة المنورة. رشيد كان مبلع راه عاود حل، كان congé ديامات عاود حل. Alors ندي عليه هو ندي ليه شوية تاع فاكهة، c'est mieux، عنده فاكهة نقية و surtout الدلاعه، دلاع ما شاء الله، يجيب سلعه شابه. ها هو الدلاع، شوف بسم الله وما شاء الله. شوف كاين بطيخ، كاين وحده، عجبتني هادي، كاع تحت. شوف هادي، هادي شابة. هذاك فوق ديال 40 45. كيف تعرف كيف؟ ونعناع معندوش نعناع. شي واحد يعطينا 50 في عندك 50؟ واه راه كاين الخوف على زوج مراك الحاج 50 حبات. طيب 66. الله يحفظك، الله يسهل. وحده قصبر، وحده قصبر. لا الدلاع والقصبر، القصبر ثاني شباب، شوف شباب، شوف انا راني نشم فيه، شوف. والدلاع c'est numéro 1. غنوريكم ضيف جديد كيسموه حقا غوتشا. غوتشا هذا تاع الفرونجا هذا، ها راهم جايبينه ضيف هنايا، راهم في البحر راه يخلوه هنايا. واه يقبشني كي شباب، ويا خويا ويا خويا ويا خويا ويا خويا. شوف كي شباب، شوف شوف ما شاء الله كي شباب، شباب نقي vacciné، فيه ديك بصح، وفيه الاي، فيه شوف داير هذيك كولي وكلشي. هاي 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 ورا خالد، ورا سلها. يعني انا وتوفيق صديقي توفيق، نقول صباح الخير ديزال. صباح الخير. راه راضي عليكم هاد الايامات، راه راضي عليكم توفيق. غادي نقبضوا طاكسي numéro سوريا يلعب histoire حتى الاوفلا، غادي نطلعوا نشرو توفيق. Voilà نطلعوا نشرو انا وولدي، غنطلعوا طاكسي منا. مرسيدس تاع la belle époque، bah quelle beauté شابه تاع الوقت الزين. دروك طاكسي ولا clandestin ولا راه circulation راها بزاف، ولا كلو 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 ميركاتشو. Bah quelle beauté جديدة نقية ما شاء الله، على شابه. كاش طاكسيات ولا DZ؟ رانا عند لوفلا، غادي نديرو un petit tour في ال marché هنايا تاع اوفلا، يجيبوا الحوت ويجيبوا، on va voir، نديرو un petit tour. لا عجبتنا كاش حاجة نشرو، sinon après نطلعو الكوفان فير نديرو les courses انا وتوفيق كيما مداري، ياك توفيق؟ طاكسي ça va اليوم quand même. Quand même c'est mieux que البارح ولو البارح. اوفلا اوفلا 30 30 من نسمع 30 30 30 30 30 بوكا بوكا 30 30 30 30 30 بوكا 30 بوكا 30 بوكا 30 بوكا 30 بوكا 30. ماشي فيهم اي عبد شحال السردينه؟ 140 100. شابه وخانه حافظك فوق 140. سردينه ما ينوضش. انا جني وجني نلقى الحوت في السمش. السلام عليكم. شحال راه سردينه؟ كاين 140 بيضة كاين 80 بيضة. هذا قبل تاكل واحد شوية. الله يحفظك. 140 140. وهذوك الرعوع رانا غاديين نصبر، انا غادي هذوك الرعوع شوية فاكهة ثاني. دوك الرعوع توفيق ما تقلقش. توفيق يبغيك. حس لي دار تاع 103. بون اروح تشوف. باركينغ راه يسافر كيما هكا. سمعتك راه يسافر باركينغ توفيق؟ انا نسافر. واه تسافر دوك تسافر. اليوم ولا نعرف الفلفل السلعة نعرف. السلام عليكم. شحال كرموس؟ 49. السلعة السلعة. عطينا sachet، عطينا. ها راه sachet عند هاك هاي تاع سومه وحده. شوف. هذاك الخوخ.